السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأصدقاء والأحباب، إني أريد في هذه الآونة وأنا أمامكم أن ألقي عليكم دروس هذا الكتاب. هذا الكتاب أساليب الإنشاء. اسم هذا الكتاب أساليب الإنشاء. أساليب الإنشاء كتاب جيد مفيد ممتع. كل من يريد أن يتعلم، كل من يحاول أن يتعلم اللغة العربية لا بد له أن يتعلم ويدرس هذا الكتاب. هذا الكتاب جيد مفيد، وإني لا أقدر وإني لا أستطيع أن أثني على هذا الكتاب وأن أشيد هذا الكتاب. هذا الكتاب بمحتوياته كاملا يعلم الطالب العربية، وكأن هذا الكتاب هو الأستاذ والمرشد، يرشد الطالب ويهديه إلى تعليم اللغة العربية. هذا كتاب جيد، وإننا قد درسنا وقرأنا هذا الكتاب بقسم الأدب العربي عندما كنا في دار العلوم ديوبند. وإننا أيها الطلاب إني أريد أن أنبئكم وأخبركم بأن هذا الكتاب قرأناه تماما، أنا من بداية الكتاب إلى نهاية الكتاب. إن هذا الكتاب مشتمل على صفحات قرابة 95 صفحة لهذا الكتاب. هذا الكتاب مشتمل على عناوين مختلفة جيدة ممتعة يعلم الطلاب اللغة العربية. وفي هذا الكتاب تعابير جيدة، تعبيرات جيدة، وأسلوب جيد، أسلوب جيد. كل من يتعلم هذا الكتاب فهو يقدر أن يتقن أن يبرع باللغة العربية. وكل من يقرأ من الطالب ومن له إلمام باللغة العربية ومن له مس باللغة العربية ومن يريد أن يتعلم اللغة العربية لا بد له أن يقرأ هذا الكتاب. وإني أخبركم بأن أستاذنا عندما كنا في دار العلوم ديوبند إلزمنا علينا، نحن نلتزم على أنفسنا، وقد فوضنا أستاذنا الأمر إلينا بأننا نحفظ هذا الكتاب. وأنا أخبركم وأنبئكم بأننا حفظنا هذا الكتاب كاملا من البداية إلى النهاية. ومن دروس هذا الكتاب في العناوين المختلفة من البداية إلى النهاية، وقرأنا هذا الكتاب كاملا وحفظنا كاملا، حتى إننا حفظنا هذا الكتاب كأن يحفظ الطالب القرآن الكريم. إن أستاذنا قد زغط علينا وألح لنا وأصر لنا، وكان أستاذنا يصرنا ويلحنا أن نحفظ هذا الكتاب فقد حفظنا هذا الكتاب كمن طالب يحفظ القرآن الكريم. متى كنا نبدأ هذا الكتاب بعد حفظنا، وإذا شرعنا كما الطالب في حفظ القرآن الكريم، من يحفظ القرآن الكريم يبدأ القرآن كما أننا سمعنا طلاب كثير أنهم يسمعون القرآن الكريم أمام الأساتذة من بداية القرآن إلى النهاية بيوم واحد أو نصف يوم. وكذلك أنا أريد أن أنبئكم بأننا حفظنا هذا الكتاب كما يحفظ الطالب القرآن الكريم. وبهذا قدرنا نحن الطلاب في قسم الأدب العربي وأستاذنا شوكة علي القاسمي البستوي، وهو كان أستاذنا يصر علينا ويضغط علينا، بل ويضربنا في بعض الأحيان بأن نحفظ هذا الكتاب. فحفظنا هذا الكتاب من البداية إلى النهاية. ومن يسأل منا ومن يطالب منا ومن يطلب منا أن نسمع له هذا الكتاب من البداية إلى النهاية، فنحن نقدر أن يسمعه في مجلس واحد كما يسمع الطالب القرآن الكريم في مجلس واحد. وهكذا نحن أيضا عندما كنا في دار العلوم ديوبند ونقرأ في قسم الأدب العربي وحفظنا هذا الكتاب. هذا كتاب جيد أيها الطلاب، هذا كتاب مفيد جدا. عليكم لا بد لكم أن تقرأوا هذا الكتاب.
إذا كنتم تريدون أن تتقنوا وتجيدوا في العربية وتريدون المهارة والبراعة في العربية، عليكم هذا الكتاب، عليكم قراءة هذا الكتاب، درس هذا الكتاب. وإني أريد أن ألقي عليكم هذا الكتاب درسا كل دروسه مع تمارينه إن شاء الله عز وجل. إن كنتم درستم هذا الكتاب وقرأتم هذا الكتاب واحتفظتم التعبيرات المختلفة الموجودة في هذا الكتاب، أنتم استطعتم وقدرتم على حفظ على تعلم اللغة العربية إن شاء الله عز وجل. إني بعد هذا الألفاظ وإني ألقيت أمامكم في اللغة العربية لكي وإن كان هناك علماء كثير يستطيعون ويقدرون التكلم والنطق في اللغة العربية من غير تكلف، وأنا أيضا ألقيت عليكم بعض الكلمات في اللغة العربية لكي نعلم بأننا إذا قدرنا وإذا تعلمنا اللغة العربية نحن أيضا إن اللغة العربية أيضا كاللغات الأخرى، كما أن اللغات تحصل الأخرى مثلا اللغة الإنجليزية وغير ذلك من اللغات، وكذلك ممكن لنا أن نحصل على اللغة العربية إذا اجتهدنا وكذلك بذلنا أنفسنا وكذلك غالينا ورخيصنا في سدد تعليم اللغة العربية. فممكن لنا ليس أي صعبة، أي مشكلة، أي عراقيل، أي صعبة مشكلة في تعليم اللغة العربية إذا نجتهد كثيرا ولم نأل أي جهد في سبيل تعليم اللغة العربية فنستطيع على تكلم اللغة العربية. وإني أريد أن أخبركم وإني أشرف في ترجمة هذا الكتاب، وكذلك إن شاء الله عز وجل لكي يستفيد الطلاب في قسم الأدب العربي. أنا أشرح هذا الكتاب وترجمة هذا الكتاب، وبعد ذلك إن شاء الله عز وجل أنا أقوم في هذا الكتاب تمارين في يطلب هذا الكتاب منا أن نقوم بإنشاء درس بأنفسنا. أنا إن شاء الله عز وجل أنا أنشئ الدروس المطلوب في هذا الكتاب أمامكم. فعليكم أيها الطلاب أن تنبهوا أعمالنا وتشيدوا أعمالنا لكي نستمر في عملنا هذا إن شاء الله عز وجل. والسلام عليكم ورحمة الله وبरकातुहू। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर करें, वीडियो पर कमेंट करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर व अहसनल जज़ा।